الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. رؤية الغرق في خزان الماء علامة على المرور بضائقة وكرب شديد في الحياة. من رأى أنه يغرق في ماء المطر فإنه يرزق مال حلال مباركا والله أعلم. رؤية الغرق في الترعة علامة على الخوض بالعمل الباطل والمنكر في الحياة. الغرق في الماء البارد يدل على التنعيم بالمال الحلال والله أعلم. من رأى أنه يغرق في الماء الساخن يدل على الغرق بالمال الحرام والله أعلم. الغرق في الوحل يدل على الهم والغم الكبير في الحياة. من رأى أنه يغرق في المجاري فهذا يدل على فساد أخلاقه ودينه والله أعلم. من رأى بيته يغرق فهذا يدل على حدوث فتنة في هذا البيت والله أعلم. حلم غرق السفينة يدل على عزل الملك أو السلطان أو مرضه والله أعلم. رؤية غرق مدينة كاملة دليل على ظهور بدعة في الدين والله أعلم. سقوط طائرة في البحر وغرقها يدل على التبديل السلبي المفاجئ لأحوال الرأي والله أعلم. رؤية غرق السيارة دليل على ذهاب العزة والجاه والنقص في أحوال الإنسان والله أعلم. رؤية الغرق للرجل علامة على كثرة المسؤوليات والمهام على عاتقه والله أعلم. إذا رأى الرجل أنه يغرق في البحر فهذا يدل على نيله عقوبة من رجل ذو سلطة ونفوذ كبيرة في المجتمع والله أعلم. رؤية الغرق في النهر للرجل علامة على الشقاء والتعب. رؤية الغرق في السيل للرجل علامة على اتباع شهواته والله أعلم. حلم الغرق في بركة ماء للرجل علامة على ضيق الأحوال والله أعلم. رؤية شخصا يغرق للرجل علامة على الأعمال الفاسدة. إذا رأى الرجل أنه ينقذ شخصا من الغرق فهذا يدل على دعوة للحق والله أعلم. رؤية غرق الزوجة وإنقاذها في المنام علامة على إخراجها من الفتن والمعاصي والله أعلم. رؤية الغرق في المسبح يعني حمام السباحة علامة على الضياع في مساعي الإنسان في حياته والله أعلم. من رأى أنه غرق في المسبح ثم نجا فهذا يدل على الوصول للغايات بعد تعب وجهد في حياته. من رأى طفلا يغرق ويتم إنقاذه فهذا يدل على تعويض الخسارات في الحياة. رؤية طفل يغرق ويموت للرجل علامة على ذهاب الرزق والمال والله أعلم. رؤية الغرق للمتزوجة علامة على كثرة همومها وغمومها. كما تدل الرؤية على عدم قيامها بمسؤوليات منزلها على أكمل وجه. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تغرق بماء المطر فهذا يدل على الزيادة في رزقها. رؤية الغرق في النهر للمرأة علامة على عدم الاستقرار في حياتها. رؤية الغرق في البحر للمتزوجة علامة على ضيق معيشتها. رؤية الغرق في ماء عذب للمتزوجة علامة على الزيادة في المال. من رأت أنها تغرق في ماء المجاري فهذا يدل على كثرة ذنوبها ومعاصيها في الحياة والله أعلم. إذا رأت المتزوجة ابنها يغرق في الحلم يدل على سوء تربيته، هي بتربيه يعني مش كويس. من رأت أن ابنها يغرق ويموت فهذا يدل على ضياع الأبناء وفسادهم في الحياة الدنيا والله أعلى وأعلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يسمع الله به، ومن يرائي الله به. صحيح الإمام مسلم. أن أعربيا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة. قال: تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة المكتوبة، وتؤدي الزكاة المفروضة، وتصوم رمضان. قال: والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا. فلما ولى قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا. صحيح الإمام البخاري.